الصحابة حول الأندلس من بلد إسلامي إلى بلد يعني لم يكن هناك أحد يستطيع أن يقول أنا مسلم. كان لديهم مثلا لم يكونوا يهاجمون وجود الآخر. كان يقولون حاشا لا يوجد ملائكة أو يهاجمون لا يوجد حشر. فالأستاذ كتب هذه الكتب ردا على هذه الأسئلة. وحتى على الإنترنت أيضا هناك فيديوهات كثيرة، هناك مرئيات كثيرة. يعني الناس غير المسلمين عندما يرونها عندما يسمعونها لأنها مختصة، لأن الرسائل يعني تجيب على أسئلة عن الأسئلة المعاصرة، عن الأسئلة المعاصرة بالنسبة لحقائق الإيمان الإسلامي. فالناس يعني أي إنسان مثلا عندما يكون عنده أي سؤال في هذا العصر أعتقد أن أول شيء سوف يفعله هو كتابة هذا السؤال على الإنترنت. فبذلك الحمد لله كثير من غير المسلمين عندما يبحثون عن هذه الأسئلة فيرون كثير من دروس رسائل. In this above ayat of Quran, Allah Ta'ala has praised the Sahaba and expressed His pleasure with them. Similarly, the book of Hadith are full of their virtues. Rasulullah annoys me, annoys Allah Subhanahu wa Ta'ala, and Allah will very soon seize the person who annoys him. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ماشي. They are also, Ustad also right? They are also know about science. Now Islamic Amal, if you want some question about science, they will answer this. They know about physics, chemistry, mathematics. ما شاء الله الدراسة هنا يعني حسب ما فهمت علوم شرعية بالإضافة إلى العلوم العصرية. العلوم العصرية مثل الفيزياء والكيمياء. وينقصكم فقط رسائل النور. आशीष साहब ये ना उसी में से ट्रांसलेट करवाइए. هذا اسمه كتاب رسالة الحشر يثبت فيه البعث بعد الموت. الأستاذ هنا في هذا الكتاب يثبت فيه البعث بعد الموت. أحد الملحدين في تركيا في عصر الإسلام كان يريد أن يكتب كتابا يثبت فيه أنه لا يوجد آخرة، لا يوجد حياة بعد الموت. كان يريد أن يكتب مثل هذا الكتاب. 6 minutes are that. فالأستاذ بعدها كتب رسالة الحشر يثبت فيها العقل.